بطلت المخدرات وبطلت الشراب وكملت بطلت الدخان، نحيت الزايد الكل حتى الكلام الزايد. وليت حتى كي نرى طفلة متعدية نهبط عيني ونغض البصر، نحط كيتي وموسيقتي ونركش وحدي على البحر. وليت نقوم بكري نعمل جريات، لين بشوية بشوية لقيت روحي رجعت نترن. هيا بيه، الحمد لله على خلاص له حل. واحد ولا لاهي بروحه، ياكل مليح، يرقد مليح، والفلوس اللي كانوا ماشيين في ما لا يعني ولاو ماشيين في حاجات تصلح. كما يقولوا وليت كاسي روحي ومداوي جروحي. بعدت على خلطة الزايدة، من الدار للخدمة، من الخدمة للبار، من الخدمة للدار. تحدي محلاه كي تتغلب على غريزتك وشهواتك. كان خريت فيه نعمل كاستاي. مش قلنا الكلام الزايد ليه؟ شنو توا ينعن؟ المهم وليت كما يقولوا عاقل وحدي حد روحي و sportif واللي تحب انت. من كثر ماني باهي ومتصالح مع الطبيعة حتى اللحم ما عادش ناكله، وليت ناكل كان الخضرة ونحب الحيوانات الكل. Bon مش الكل الكل. يا حيوان يا مسخ. ساعات حتى كي نبدا ناكل في الخضر والغلال نحس بالذنب، نقول توا الصح ماهم كائن حي كيفي كيف. والله قداشني ساقط. كملت كليت ومشيت لبيتي باش نعمل تعسيله. وقفت لحظة بحذا الشباك نتامل، عندي منظر مصلي على النبي يطل على مصب نتاع زبله. هي في الحقيقة poubelle، اما اللي يجي يطيش غادي، والبلديه تجي تنظف مرة في الفال. حاسيلو برشا جو. ما فهمتش الغلطة من المسؤولين ولا من السكان المسخين ولا من الزوز. ما حبيتش نسيسها، ما برجولية ملزوز، برجولية كالرزد. شعب خايف يرعش من الكورونا، تجارة ثيم نستنشقوا فيها كل يوم، وناموس داخلي للبيت مضايق لي كل ليلة، ولا فما مسؤول لا راس لمبوط، واللي تجي تحكي معاه يبدا يعوج في وجهه ودرا كيفاش يحكي، ويبدا شاد عليك السماله تطيح، ولغة برسكي ولا طير قرنك، ولغة والله كنت باش نحلك مشكلتك، اما كي انت وليت صاحب حق وتحكي بالقانون يا بالحرام لا ريت مني شيء، برا شوف غيري ولا ارجع غدوه، وما عندنا شيء لهنا سكرنا، وهوك الباب سامحنا البر. وراو هذا الكل وانت صاحب حق وهو من واجبه باش يعاونك، مش عامل مزاي. لا يا خويا، تتهنتل وتروح وما عندك ما تستطيع، وانت كان تشد تستعمل plan B تلقى روحك في بيت B وقضيتك الاعتداء على موظف اثناء القيام بمهامه اللي هو عمره ما قام بهم. يا شعب اداري، منكم يا شعب المسمار في حيط، من الصغير للكبير اللي تسالوا على تونس يقول لك بلاد على الحيط. 12 مليون مريقل ومريقله، ما فهمتش الغلطة من شكون؟ الفساد واللامبالاه والكذب والنفاق والسرقة والوسخ من سكان تونس ولا جنون؟ وكان تحب تسد الرجله ما تنجمش، ما يخليوكش، هي تدخل في ال système وتخدم في الوظيفة العمومية، كل شهر تستحلى الشهرية و zéro طموحات، تروح رمية بعد الخدمة وتتفرهد كان بعد ال retraite. هذا كان تفرهدت من اصله، عادي كان طارت تعمل عمره وتستنى الموت، تلقى روحك ما ريت شيء من الدنيا ومخك فارغ وتزيد تورث البهامه لاولادك وفات عليك وعليهم الفوت. الدنيا هذه كيما الفوت، لازم تركز وباساتك صحاح، مش الفايدة تشوت. ولا تبعث العالم الكل يريق، تعمل على روحك في بلاد كيما تونس وتحل مشروعك الخاص وتبدا carrière ك واحدة واحدة، باس تو تجيك دورية كل يوم تاكل بلاش، وانت ما تنجمش تحل فمك وتقول له خلصني، خاطر انت بيدك ماكش تخدم قانوني، وينجم في اي لحظة يهزك انت والنصبه نتاعك وتخرله فيه، هو عنده نقابة وانت رسملك نقبتك، وتتظلم عينك عينه وتنسى الحب وتبطل خطبتك، هذا الكل خاطر الحكومة ما تحبش تلقى حلول، رسملها قانون يتعدى يا رسول الله، وتخلي الناس الكل تخدم كل واحد في domaine ه. ما فهمتش فاش لاهي، تفوريخ وجبوره تتراقص، ضربة ضربتين هاني شاد عليك توسي، تطيح قدر بين مخلوف وموسي، اما ميسالش تو نلقاو حل، ما فما شيء مستحيل يا اخي، مش احنا اللي تربينا على شوف لي حل، باس تو تتحل. عندي حلم نشوف بلادي بقدرها في العالم، صناعة وفلاحة، صحة وتعليم وبنية تحتية، وعلاش ليه الكرة نتاعنا توصل للعالمية؟ علاش ليه كريستيانو وميسي ولاو يتفرجوا في الدربي نتاعنا؟ علاش يا اخي ماناش رجال احنا؟ ما فماش رجال في تونس؟ زدني كعبة بالله، اقسم بالله ما عاد تفهم شيء وما تلقى شكون تلوم. حتى الشعب زاد مش ناقص، برشا نفاق يا معلم، نعرف برشا ناس انواع الفساد والظلم والخمج الكل يعملوا فيه في الدنيا، و profil اتهم معبيه كان بالدعاء والقران والكلام المزيان، شعب bipolaire schizophrène. انا عندي حلم ما نعرفش باش تصير ولا، اما مازلت عند وعدي وعندي كلمة، كيما تنجم تتحسن الامور كيما تنجم لا وتزيد تخيب، ياما خلعنا بيبان وقت تسكر في وجوهنا باب. لين طارت النفحه تولي تتصرف عبارة عمرك 80 سنة، واللي يشوفك يقولك شبيك هاز هم الدنيا على كتافك، اضحك والعب ومولاها ربي، ونهار تلي تسيب روحك وتسيب بهبالك باش تنسى همومك يقولوا لك ريض ورزن ونقص متفوريخ، لين تولي تتفورخ برزانه. تعبت من الكلام والله، كأنه جاء وقت الفعل، جاء الوقت باش واحد يصدم وما يرجعش لتالي. بطبيعته الواحد مفكسر ما تحكش فيه الوجايع، ما يستغرب منها شيء ومستانس بالفجايع. تعلمت ديما نواجه، حتى كافي ما يلعبش عمري ما طلبت فريشي، ياما في القلب قعدت نكتة كحلة لين تعبن كنت كحل تقولش عليه وجه المشيشي. تنمر ونعرف، متنمر ونستعرف، متنمر كيما النمر ولا سيد مش بقر فيهم يعلف. ما تحشموش، كان جاليدي درج ما تزيدوش، سلم لي على خشيدي، سلم لي على خشيدي.